وها هو شاعر أهل البيت عليهم السلام دابل الخزائي يصف لنا مشهدا يبكي القلوب ويسبل الدموع فيقول: أفاطم لو قلت الحسين مجددا وقد مات عطشانا بشط فراتي إذن للقمت الخد فاطم عنده وأجريت دمع العين في الوجنات. وإذا كانت فاطمة الزهراء عليه السلام تلطم خدها على ولدها الحسين، فماذا أنتم تفعلون وأنتم على أرض ذبح فيها الحسين ونحر رأسه الشريف؟ يصف شاعر آخر كيف رضت خيول الأعداء صدر الحسين حتى طحنت ضلوعه. ولم يقل الشاعر كسرت ضلوعه، بل قال طحنت ضلوعه. فكم من المرات رضوا صدر الحسين حتى وصفه الشاعر هكذا: حيث الحسين على الثرى خيل العدا طحنت ضلوعه. ثم يتضاعف ويشتد بكاء فاطمة حينما ترى رضيع ولدها الحسين وقد نبت السهم في نحره، فيصفه الشاعر السيد حيدر الحلي: ورضيعه بدم الوريد مخضب فاطلب رضيعه. ويصفه شاعر في مشهد آخر يلوذ بحضن والده سريعا نظير الطائر المذبوح دامي: أيا أم رضيع خذي ذبيحا لعل الدمع بعض من هيامي. ولكن ولكن لا أستطيع أن أصف حال فاطمة الزهراء عليه السلام حينما ترى بناتها المخدرات زينب وأم كلثوم وفاطمة وهن يتراكبن من خيمة إلى خيمة، ثم يسوقهن الأعداء سبايا من بلد إلى بلد، والسجاد قد دماه حلق القيود وأحرق وجوههن لهيب الشمس. يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، أيها المفجوعون، أيها المفجوعات، انظروا إلى هذه الرواية. لقد بشر النبي صلى الله عليه وآله فاطمة الزهراء
ببكائكم ولوعتكم ومصابكم. اشتد بكاؤها مولاة فاطمة الزهراء حينما أخبرها النبي صلى الله عليه وآله بقتل ولدها في زمان خال منها ومن علي، فأراد النبي صلى الله عليه وآله أن يخفف عنها لوعة المصاب، فبشرها بأن نساء أمته سيبكون على بناتك، ورجال أمته سيبكون على أولادك، ويجددون العزاء جيلا بعد جيل في كل سنة وعام. وها هم شيعتك يا فاطمة الزهراء من النساء والرجال يفون بما وعدك رسول الله صلى الله عليه وآله. يا فاطمة الزهراء سلام الله عليك، هذه الجموع تناديك يا مولاتي قري عينا، فها هم شيعتك يندبون ويبكون ولدك الحسين وأهل بيته إلى يوم القيامة. يا سيدتي ومولاتي فاطمة الزهراء، نرفع أيدينا بالرجاء والتضرع إلى الله تعالى ألا تنسينا يوم القيامة. اذكري دموعنا وحزننا عند رسول الله، اذكري هذه الدموع وهذه الأحزان عند رسول الله، ولا تنسي شيعتك يوم العرض الأكبر. هذا ما كان من العبرة واللوعة والبكاء. وأما ما هو من العبرة والعظة فأقول: أيها الشباب، أيها الشيوخ المفجوعون بالحسين عليه السلام، أيتها الشابات والنساء المفجوعات بالحسين عليه السلام، ماذا يريد منا الحسين عليه السلام غير البكاء والنحيب واللطم؟ ماذا تريد منا كربلاء الحسين غير ذلك؟ يريد الحسين منا جميعا أن نتحمل المسؤولية في الحفاظ على هذه الثورة الحسينية المباركة، وأن نعمل ليلا ونهارا لإصلاح أنفسنا وأهالينا وأسرنا وأمتنا، أن نكون صادقين في دموعنا ورثائنا ومصابنا. يريد منا أن نحافظ على صلواتنا وعباداتنا، وأن نحفظ حقوق الآخرين، ونرعى حرمة الأموال العامة والخاصة، ونصون أعراضنا. هذه الدموع يحبها الله تعالى ورسوله والحسين. إذا بكينا بمثل هذه الدموع على ذنوبنا ومعاصينا وآثامنا التي نجاهر الله تعالى بها، وأن نطهر القلوب من الأحقاد والحسد والتكبر والغرور والنفاق. الحسين عليه السلام يريد منا أن نبتعد عن التناحر والعداء والتفرقة لأمور دنيوية تافهة. إحياء عاشوراء الحقيقي والصادق، أن نبتعد عن أن يقذف بعضنا البعض الآخر بالتهم الباطلة والسباب والشتم والتحارب من أجل المصالح الدنيوية. البكاء على الحسين عليه السلام الذي يريده منا أن تبتعد عشائرنا الكريمة عن التنازع الذي تسفك الدماء الطاهرة لأجله. عشائرنا الكريمة، أنتم برجالكم ورجال الأبطال من العراقيين بدمائكم الزكية قد حفظتم وصنتم العراق، فحافظوا على دمائكم ووحدتكم وتماسككم بالتمسك بأحكام الله تعالى والعيش بسلام ووئام.
كربلاء تريد منا أن نحيي فريضة هي من أعظم الفرائض الإسلامية، أن نحيي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في شوارعنا وأسواقنا ومدارسنا وجامعاتنا وبيوتنا وأسرنا، وأن نحييها في مدننا المقدسة وفي داخل أنفسنا وأمتنا. الحسين عليه السلام يريد منا أن نطهر أسواقنا ومعاملاتنا عن الحرام والربا والغش والحلف الكاذب. الحسين عليه السلام يريد منا أن نواجه الغزو الثقافي الذي يريد الأعداء أن يمسكوا هويتنا وانتماءنا وجوهر رسالتنا، وأن نصمد أمامه بتهذيب أنفسنا، وأن نتخلق بأخلاق وآداب أمتنا. أيتها النساء المفجوعات المؤمنات، كربلاء الحسين عليه السلام وزينب العقيل عليه السلام تريد منكن أن تحافظن على حجابكن وستركن وعفتكن في تصرفاتكم وملابسكم ومظاهركم. اجتنبوا مظاهر الزينة المحرمة وما هو حرام شرعا في اللباس والاختلاط. انصحوا النساء اللائي يخالفن العفة والستر بالحكمة والموعظة الحسنة، واحرصن على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، تكن من ناصرات الحسين. يا أيها المؤمنون المفجوعون، الزموا العبرة والعبرة معا. حينما تلزمون العبرة والعبرة معا، حينئذ ستكونوا من ناصري الحسين عليه السلام، وإن لم تحضروا مع الحسين في أرض كربلاء. وسلام عليك يا أبا عبد الله، يوم ولدت ويوم استشهدت مظلوما صابرا، ويوم تبعث حيا. وشيعتك وهؤلاء المفجوعون يرجون شفاعتك يوم العرض حشر الأكبر. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. لسماحة المتولي الشرعي للعتبة الحسينية المقدسة على كلمته المفجعة الدامعة. هل فارس من صهوة يترجل أم راية تعلو وأخرى تنزل؟ فوق السحاب رأيت صولة حيدر أم شبله العباس راح يجلجل؟ هتف الحسين بصحبه أم إنه صوت النبوة؟ هتف الحسين بصحبه أم إنه صوت النبوة للكتاب يرتل؟ كلمة السيد رئيس ديوان الوقف الشيعي الدكتور حيدر الشمري، فليتفضل بإلقائها مسبوقا بالصلاة على محمد وآل محمد. العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العلي العظيم. الحمد لله الذي حكم لأوليائه بالسعادة وختم لأصفيائه بالشهادة، والصلاة والسلام على رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله السادة الأتقياء والمنتجبين، صلاة كثيرة دائمة
ما دامت السماوات والأرضون قائمة. السلام عليك يا سيدي ومولاي يا أبا عبد الله الحسين ورحمة الله وبركاته. السلام عليك وعلى أهل بيتك والمستشهدين بين يديك. السلام على الدماء السائلات والشفاه الذابلات. السلام على القاصدين كعبة الأحرار ومرقد الأبرار الأخيار ورحمة الله وبركاته. السادة الحضور، أيها المعزون الكرام، الضيوف الأفاضل مع حفظ المقامات والألقاب، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. إننا وفي هذه المناسبة العظيمة التي لها أبلغ الأثر في مجرى التاريخ الإنساني والإسلامي نقف حيارى مذهولي الفكر معطلي الأقلام معترفين بالعجز أمام تلك الملحمة الإنسانية الخالدة المقدسة التي خطها بدمه الطاهر سيد الشهداء الإمام الحسين بن علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام يوم عاشوراء، حيث وقف وأهل بيته وأصحابه موقفهم الخالد ليرغموا التاريخ أن يكتب بكلمات العز والشموخ والقدس والإباء عن ملحمة لم يرد أصحابها سوى أن يكتبوا للإنسان مفردات الحقيقة والعبودية لله تعالى بأجلى صورها، فكان ذلك فلم تكتب تلك المفردات كما هي العادة بمداد الأقلام على صحف وقراطيس، بل كتبوها بدمائهم الزاكية على جبين التاريخ، فسطرت على صفحات القلوب لتبقى خالدة مدى العصور، بل صارت تتوارثها الأجيال جيلا بعد جيل على رغم الجراحات. إنها المعاني العظيمة الخالدة التي تضمنتها ملحمة الحسين، ملحمة عاشوراء، ملحمة الخلود، فالمكان هو كربلاء والجماعة هم الحسين وثلة من أهل بيته وأصحابه، والزمان هو عاشوراء سنة 61 للهجرة النبوية المباركة. وقف أولئك الرجال ممن عاهدوا الله فصدقوا ما عاهدوا عليه، فلم تلههم تجارة ولا بيع عن ذكره، فهذه هي مفردات يوم الطف الخالد. وبعد كل التأمل والتفكر والقراءة الموضوعية لسيرة سيد الشهداء عليه الصلاة والسلام، تجعل المفكر المنصف أن يقول كلمته الصادقة للتاريخ والأجيال: إن الحسين قد حير التاريخ وأدهشه، فأعجزه بما يكتب وكيف يكتب ليكون شاهدا على ما جرى عليه، ولكنه يعترف في الوقت نفسه ومن دون تردد إن الحسين هو معجزة إنسانية بل نهضة مقدسة لم يستطع التاريخ أن يحيط بحقيقتها من خلال كلماته وحروفه التي يكتبها، ففي باطن كل حرف من سيرته ونهضته حقيقة وحياة لا يمكن للكلمات أن تظهرها إن لم نقف أمامها ونقرأها قراءة إنسانية واعية، لا قراءة تاريخية فحسب، لأنها واقعة إنسانية عظيمة، لذلك فقد تعدت مكانها وزمانها وأشخاصها لتصبح كربلاء كل البقاع، ويكون يوم عاشوراء كل يوم، ويتجلى الحسين
في ضمير كل إنسان قد تحرر من عبودية الأنانية والذات ليبقى خالدا. ورحم الله الشاعر إذ يقول: دم يا حسين بمجدك الوضاء، فلك الخلود بيوم عاشوراء، ودم الشهادة كربلاء ضحية نحرت وكانت معدن العلياء، زال الطغاة وظل ذكرك خالدا، ولواء عاشوراء في استعلاء، وبنو العقيدة تستمد من الهدى في كربلاء طريقة الشرفاء، نهج تشرد بالنقاء مسيرة، هيهات يقبل فعلة اللعناء، يا ذاكرا عطش الحسين محاصرا وفخاره صرعى على الرمضاء، يأبى الخنوع ومن يريد هوانه، وعياله تبكي على الشهداء، أقم العزاء بكل حزن هادر، وابكي الحسين رسالة بولاء، وتذكر السبط الكريم مجدلا يلقى المنون بطعنة الطلقاء. عن الإمام الرضا صلوات الله وسلامه عليه أنه قال: يا ابن شبيب، إن المحرم شهر كان أهل الجاهلية يحرمون فيه القتال، فاستحلت فيه دماؤنا، وهتكت فيه حرمتنا، وسبي فيه ذرارينا ونساؤنا، وأضرمت النيران في مضاربنا، وانتهب ما فيها من ثقلنا، ولم ترع لرسول الله صلى الله عليه وآله حرمة في أمرنا. إن يوم الحسين أقرح جفوننا، وأسبل دموعنا، وأذل عزيزنا بأرض كرب وبلاء، أورثتنا الكرب والبلاء إلى يوم الانقضاء، فعلى مثل الحسين فليبكي الباكون، فإن البكاء يحط الذنوب العظام. وعن الإمام زين العابدين أنه قال: أيما مؤمن دمعت عيناه لقتل الحسين دمعة حتى تسيل على خده، بوأه الله بها في الجنة غرفا يسكنها أحقابا. وعن الإمام الرضا عليه السلام أنه قال: من تذكر مصيبتنا وبكى لما ارتكب منا كان معنا في درجتنا يوم القيامة، ومن ذكر مصابنا فبكى وأبكى لم تبك عينه يوم تبكي العيون. يحيى فيه أمرنا لم يمت قلبه يوم تموت القلوب. وعن الإمام الباقر عليه الصلاة والسلام أنه قال: رحم الله عبدا اجتمع مع آخر فتذاكرا في أمرنا، فإن ثالثهما ملك يستغفر لهما، وما اجتمع اثنان على ذكرنا إلا باهى الله بهما الملائكة. أيها المعزون الكرام في العالم كله، قال إمامنا جعفر الصادق عليه السلام للفضيل: تجلسون وتحدثون؟ فقال: نعم. قال: إن تلك المجالس أحبها، أحيوا أمرنا، رحم الله من أحيا أمرنا ودعا إلى ذكرنا.
لذا سيبقى صوت الحسين حيا يصدح في كيان الأمة وهو يقول: هيهات منا الذلة، تلك الكلمات روح الشهادة والشهامة في الرجال وأصلابهم، لنرى في كل حين جيلا يحمل روحه على الأكف من أجل نهضة سيد الشهداء، ولأجل أن تبقى جذوة عاشوراء خالدة مدى الأيام، ولأجل أن تشمخ في كل آن كربلاء. فقد رأينا في عصرنا الحاضر تلك الثلة العظيمة التي لبت نداء المرجعية الدينية العليا في النجف الأشرف. التي لبت نداء المرجعية الدينية العليا في النجف الأشرف في الدفاع عن الأرض والعرض والمقدسات. فما أن أفتى سماحة المرجع الديني الأعلى آية الله العظمى السيد علي الحسيني السيستاني دام ظله الشريف فتوى وجوب الدفاع الكفائي ضد كيان داعش الإرهابي، حتى هرعت جموع المؤمنين من كل حدب وصوب هاتفة: لبيك لبيك. فكانت تلك الملحمة في تطهير عراق المقدسات من أدناسهم، حيث استلهم المجاهدون العزيمة والإباء من أبطال كربلاء، فسطروا أروع ملحمة إنسانية في الدفاع عن المقدسات، والتي سيبقى التاريخ يحكي أيامها وقصصها، وعلينا أن نفخر بذلك ونعمل على نشره وتوثيقه. تاج على الراس سيد علي السيستاني. وعلينا أن نفخر بذلك ونعمل على نشره وتوثيقه ليبقى تاريخا مجيدا حافلا بالتضحيات من أجل الوطن والعقيدة. فحياة المرء بعز هي السعادة والحياة الأبدية، وحياته بذل هي الخسران